الله ما شاء الله. السلام عليكم مشاهدين ديالنا العزاز، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ هانين. اليوم خرجت وقلت نشارك معكم خيرات الله وهذه الاجواء الخضراء والصفراء. مرحبا بكم معنا اليوم في هذه الطبيعه وفي هذه الخيرات ديال ربي. الحمد لله والله الا هادشي كيفرح اخوتي وخواتاتي، الا هادشي كيفرح. شوفوا تبارك الله على خيرات الله. هادشي راه غير ديال الشتاء، صبات الشتاء، شو الدنيا كي ولات وشو البقوله تبارك الله موجوده والنوار صفر والحمد لله. اللهم لك الحمد. هادشي كيفرح. وهاد الشتيوه الاخيره اللي طاحت زادت نشطت الفلاح ونشطت الطبيعه ونشطت هاد العطله تبارك الله. جات يا سلام. ها انتم شوفوها. أجواء حدا سوق الصالحين البلاصة.
اخوتي المشاهدين، هذا المحل تبارك الله غايه بالورد، وبغيت نشاركو معكم على شله كاين في سوق صالحين. ليك النافورة انا صورنا هنا ما شاء الله، كاين شي مناظر زوينين. هذه نافوره ديال الماء، شوف تبارك الله السطيله ديال النحاس كتكب، كلشي موجود هنايا، كلشي اللي بغيتوها كاينه. شوفوا هاد انت هذاك راه حيت البلاصتيك تصور. انت خوتي مرحبا بكم. هاد المحل كيتواجد في سوق صالحين. انت ما كملتوش ديكورات اللي بغى شي ديكور، اللي بغى شي حاجه، سوق صالحين. المحل راه النمره ديالو غنحطوها. اخوتي المشاهدين، هذا المحل